السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ إن شاء الله في شرح سكاشن الباثولوجي. أنا هشرح أول سكشنين مع بعض. السكشنين دول كانوا بيتكلموا عن الادابتيشن والانجري. adaptation والانجري. طيب، فكرة العمل بتاع الباثولوجي، أنت بيكون عندك مايكروسكوبس وجارز. دي صور للجارز، كل الصور دي المفروض إنها صور جارات بتكون موجودة قدامك، بس في الغالب بيكون صور يعني. طيب، أنت بتكتب كومنت على الحاجة اللي قدامك. هتكتب حاجة من اتنين، يعني أول سكشنين دول هتكتب فيهم حاجة من اتنين. اما ان انت هتوصف الشكل اللي قدامك، توصف الشكل وتقول الكوز ده مثلا، ده هتعمل كده، ده هتعمل كده، وده هتعمل كده برضو. تمام. او ان انت هتستخدم السكيم دي اللي هو 3S 3C 1B، وافهمك كل حاجه دلوقتي. طيب، نتوكل على الله ونبدا. اول صوره عندك او اول صورتين حتى، وعندك هقول الثلاثه بتوع القلب كلهم مع بعض. هنتكلم عن الهارت. انت عارف ان الهارت بيتكون من 4 حجرات: رايت اتريوم، رايت وليفت اتريوم، رايت فنتركل وليفت فنتركل، اللي هو الاذنين والبطانين. مين اللي بيضخ الدم للجسم كله للسيستميك سيركيليشن؟ هو الليفت فنتركل. فلما يكون في هايبر تنشن في السيستميك سيركيليشن، يعني الضغط الدم في الجسم كله عالي، فالقلب او الليفت فنتركل بالتحديد لازم يبذل مجهود عالي. فلما بيبذل مجهود عالي، ده المفروض انه يعمل ادابتيشن فيكبر في الحجم. هل هو هيكبر بالهايبرتروفي؟ لا، هو ما بينقسمش. فهو هيكبر هل هو هيكبر بالهايبربليجيا؟ لا، هو ما بينقسمش، فهيكبر بالهايبرتروفي. طيب، فالصوره دي بنسميه هايبرتنسيف هارت ديسيز. هنوصف بقى ايه اللي موجود قدامنا. ده كده الليفت فنتركل وده الرايت فنتركل. احنا قلنا مين اللي هيتضخم؟ الليفت فنتركل، نتيجه ان هو اللي بيضخ الدم للسيركيليشن كلها. فعندك ده الليفت فنتركل، ده الانتر فنتريكولار سيبتم، وده الرايت فنتركل. طب ليه ده شبه ده؟ لان الطبيعي ان الانتر فنتريكولار سيبتم بيكون نفس حجم ونفس تركيبه الليفت فنتركل. تعالى بقى نوصف اللي احنا شايفينه، ولازم تكتب كل كلمه يعني بالحرف. لازم تكتب كل كلمه بالحرف، من غير ما تالف، من غير ما تختصر. مفيش اختصار. ما ينفعش تختصر في الماده دي، ما ينفعش تختصر في العمل بتاع الباثولوجي، عشان دي الرخامه اللي في العمل. طيب، اول حاجه نكتب ايه؟ ماركت ليفت فنتريكولار هايبرتروفي. لازم تكتب ماركت، يعني ما ينفعش تكتب هايبرتروفي بس، لا، لازم تكتب ماركت ليفت فنتريكولار هايبرتروفي. طيب، الانتر فنتريكولار سيبتم ده رايح فين؟ bulging toward the right ventricle. تمام. فماركت ليفت فنتريكولار هايبرتروفي with bulging of interventricular septum into the cavity of right ventricle. تمام. هو واخد مساحته، هو واخد مكانه. طيب، نكتب بقى السبب. لازم تكتب السبب بالطريقه دي: due to long standing uncontrolled hypertension. ما ينفعش تكتب واحده منهم، لازم تكتب الاثنين. واحد عنده ضغط دم او ضغط مرتفع لفتره طويله ومش بياخد الدواء، long standing uncontrolled hypertension. لازم تكتب كل كلمه بحرف، وانا باكد عليك اهو عشان ما تنقصش. عامل الباثولوجي رخم، ويعني ما تغلطش في ده، لان اللي جاي اصعب. يعني من اول ما تستخدم الميكروسكوب هيبقى اصعب ورخم. تمام. نقولها تاني: ماركت ليفت فنتريكولار هايبرتروفي، الانتر فنتريكولار سيبتم bulging toward right ventricle. تمام. right ventricle cavity. وده بيكون بسبب ايه؟ due to long standing uncontrolled hypertension. كده خلصنا اول صورة. تاني صورة اسمها براون اتروفي اوف ذا هارت. فيها 4 حاجات لازم تكتبها: حاجتين على البراون وحاجتين على الاتروفي. تعال نشوف اللي احنا قدامنا ده. اول حاجة كده، ده شكل القلب. اللي فوق ده هو الجريد فيسلز. ايه هي الجريد فيسلز؟ الجريد فيسلز هو البالمونري ترانك اللي هو رايح لللنج، والاورطه اللي هو بيغذي الجسم. طيب، ايه الفكره بقى؟ الفكره ان القلب بعد فتره طويله للناس الاولد ايج بيتراكم فيهم لايبوكروم بيجمنت، والقلب بيصغر في الحجم، بيحصل له اتروفي. فلما عضلات القلب ذات نفسها هتحصل لها اتروفي، هيهيئ لك ان الجريد فيسلز اكبر منها. حلو حلو. يبقى الجريد فيسلز لارجر، اكبر في الحجم. تمام. in relation to the heart. طيب، كذلك في بيريكارديال فات حوالين القلب. نتيجه برضو الاولد ايج البيريكارديال فات ده بيختفي. تمام. تعالى بقى نوصف اللي احنا شايفينه. اول حاجتين هنوصفهم عن الاتروفي. اول حاجه reduction in size of the heart evidenced by، يعني دليل ده ايه؟ ان في tortuous coronary vessels. المفروض ان لو الهارت كبير بالشكل ده، فانت هتلاقي الفيسلز اللي عليه ماشيه مستقيم. طب لما الهارت يصغر، هتلاقي ان الفيسلز عشان تقطع مسافه اقل، تمام، لازم تبقى تورشيوس. فاحنا هنكتب ايه؟ reduction in size of the heart in reduction size ايا كان يعني evidenced by tortuous coronary arteries. الكوروناري arteries دي هي اللي بتغذي القلب. حلو حلو. طيب، large great vessels in relation to size of the heart. هي مش كبيره، الجريد فيسلز مش كبيره بنفسها، ما كبرتش، ولكنها مقارنه بحجم القلب اللي صغر فبتكون اكبر. الاتروفي هنكتب عنه حاجتين: reduction in size evidenced by tortuous coronary arteries. تاني حاجة large sized great vessels in relation to size of the heart. تمام تمام. طيب، البراون هنكتب عنه ايه؟ البراون ده بيكون بسبب لايبوكروم بيجمنت. انت يعني تقريبا ده في المحاضرة الثالثة في النظري. اللايبوكروم بيجمنت دي بتتراكم نتيجة للاولد ايج، حتى احنا بنسميه سينايل اتروفي اوف ذا هارت.
تمام. فدي اللي بتديله اللون البراون. يبقى نكتب دارك براون مايوكارديوم يعني عضلة القلب ذات نفسها، لأن القلب 3 طبقات: اندوكارديوم، مايوكارديوم، ايبيكارديوم. يبقى نكتب دارك براون مايوكارديوم due to deposition of lipochrome pigment. حلو. طيب البريكارديال فات اللي كان موجود هنا راح فين؟ البريكارديال فات ده اختفى، disappear. تمام. هكتبها لك تاني عشان لو ما سمعتش الفيديو تبقى عارف. طيب المفروض بقى في صورة تانية، بس خلينا ننتقل للحتة كمان اللي مع القلب عشان نبقى خلصنا كل حاجة عن القلب يعني. بيحصل فاتي تشينج او فاتي ديجنريشن في الهارت. ده بيكون بسبب إيه؟ ده بيكون بسبب الهايبوكسيا. الخلايا بتاعة الهارت بيكون لونها براون تحت الميكروسكوب كده، لو بصيت عليها بيكون لونها براون. تمام. طيب لو حصل ديجنريشن او فات ديجنريشن بيبقى alternating، يعني حته براون حته يلو، حته براون حته يلو، فبيدي لها شكل بنسميه تابي كات ابيرنس، اللي هو شبه القط البلدي ده، اعتقد ان ده قط بلدي يعني. او حاجه تانية ثراش بريست ابيرنس، اللي هو شبه الطائر او العصفور ده. حلو. ده بيكون بسبب ايه؟ ده بيكون بسبب الهيبوكسيا. فانت لازم تكتب كده بالحرف: مايوكارديوم شوز يلوش ستريك اوف فات، اللي هو الفات. تمام. alternating with brownish normal myocardium. حلو. تمام. طيب لازم ده بيكون بسبب ايه؟ ده بيكون بسبب هيبوكسي. قلت لك احنا الثلاث حاجات اللي اتكلمنا عنهم وصفنا الشكل وقلنا الكوز. اول واحد لو بصيت احنا وصفنا الشكل اللي هو الماركت ليفت فنتريكولار هايبرتروفي والانترفنتريكولار سيبتم bulging towards the right ventricle. تمام. وقلنا الكوز بتاع long standing uncontrolled hypertension. طيب تاني حاجة احنا برضو وصفنا الشكل، قلنا ان حصل reduction للسايز evidenced by coronary arteries tortuous. وبرضه قلنا ان الجريد فيسلز لارج ان ريليشن تو هارت. طيب قلنا ده بيكون بسبب ايه؟ ده بيكون بسبب ديبوزيشن اوف لايبوكروم بيجمنت، ده بيدي اللون البراون، وكذلك بيختفي البريكارديال فات. تمام. طيب الباقي او الحاجات اللي جايه دي هنوصفها بالحاجات الجايه دي اللي هي ايه؟ 3S 3C 1B. يعني سايز، شيب، سيرفيس، كونسيستنسي، كبسول، كات سيرفيس، بوردر. انت هتشوف الاورجن مثلا اورجن زي ده، انت هتشوفه وهتوصفه بحاجات من اللي فوق دي، ممكن توصف بيهم كلهم، ممكن 3، ممكن 4، ممكن 6، وهكذا. ولازم تكتبهم كلهم، ما ينفعش تكتب واحدة أو 2 أو 3 أو 4 وتقول إيه هاخد درجة. لا، لازم تكتبهم كلهم عشان ما تنقصش. طيب يعني ايه سايز؟ يعني السايز والشيب مش محتاجه ان انا اقولها لك. سايز انت هتشوف في الاورجن، انت عارف الحجم الطبيعي بتاع الاورجن، لو لقيته كبير يبقى هنقول اللارج، لو لقيته صغير يبقى هنقول اتروفيد. تمام. الشيب انت هتكون شيب اما ريجولار اما ريجولار وهكذا. طيب السيرفيس، يعني ايه السيرفيس؟ انت تبص على الشكل، لو مثلا المفروض ان الشكل بيكون عامل كده، تمام، ده سموز. طيب لو لقيت الشكل بقى عامل كده نوديولز بالشكل ده، يبقى تقول الشكل بقى نوديولار زي اللي احنا هنتكلم عنها كمان شويه. ممكن تلاقي رف والريجولار هما الاثنين نفس المعنى يعني. تمام. بس في مره هتوصف اورجان بانه الريجولار، مره هتوصف انه رف. يعني ايه كونسيستنسي وكبسول؟ كونسيستنسي وكبسول خدهم الاثنين مع بعض. لما تبص للاورجن او تمسك الاورجن تضغط على الليفر كده بايدك دي، انت كده بتحس الكونسيستنسي. طب لما تشد الكبسول اللي على الليفر يبقى انت كده بتشوف الكبسول. الكونسيستنسي سوفت، فيرم او هارد. طيب اما الكبسول تنس او نوت تنس. حلو. طيب اتكلم عن بيناين بروستاتيك. ماشي معلش نكمل. الكات سيرفيس، لو انت قطعت مثلا البروستاتا بالشكل ده فانت هتشوف الكات سيرفيس اللي جوه. البوردر ممكن يكون فيه اورجن، البوردرز بتبقى عامله كده رف شويه، لكن نتيجه لتراكم ميه او دهون تحته فهتنفخها، الحته اللي نازله دي هترتفع بالشكل ده، فهتبقى راوندد بالشكل ده. طيب تعالى بقى نوصف البناين بروستاتيك هايبربليجيا. البناين بروستاتيك هايبربليجيا بيكون عامل ازاي؟ تعال نتكلم الاول عنه يعني، تعال نتكلم الاول عنه. البناين بروستاتيك هايبربليجيا ده نوع من تضخم البروستاتا الحميد، بيجي عند كل الميلز في الاولد ايج. تمام. مشكلته ان هو ممكن يعمل ايه؟ البناين ذات نفسه ممكن يقفل المجرى بتاع البول اليوريثرا، فدي مشكلته. طيب الحمد لله ان هو بيعمل كده عشان تقدر تكتشفه بدري. كل ما الحاجه اكتشفتها بدري كل ما كانت احسن. تعالى بقى نوصف الشكل ده. اول حاجه هايبربليجيا، يبقى اكيد السايز اللارجت من غير كلام. طيب السيرفيس لو بصيت كده هتلاقيه عامل نوديولز بالشكل ده. تمام. فهنقول ان الشيب بتاعه nodular appearing in both outer and cut surface. لو ده كده الاوتر وده كده الكات سيرفيس هتلاقي ان فيه نوديولز باينه. طيب السايد بيكون في البري يوريثرال زون، يعني لو دي كده اليوريثرا فالاماكن اللي على جنبها بيكون في الهايبربليجيا. طب ايه ميزتها؟ ان ده لما يتقفل كده المريض هيحس ان في الم، فيبدا يكشف فيعرف انه عنده بيناين بروستيك هايبربليجيا. طيب الكونسيستنسي، لو جيت تضغط على النوديولز دي هتحس بايه؟ هتحس بنوديولز firm from some nodules are solid. ليه؟ بتحس ان هو ناشف شويه نتيجه لان بعض النوديولز دي بتكون solid وبعضها بيكون سبونجي. تمام.
اخر حاجه خالص ان ده بيأثر على السنترال والترانزيشنال زونز. يعني ايه سنترال يعني ايه ترانزيشنال زونز؟ البروستاتا، الغده بتاعه البروستاتا دي فيها 3 زونز: سنترال، ترانزيشنال، وبريفرال. هو بيأثر بشكل اكبر على السنترال والترانزيشنال. تمام. نعيدها تاني: size, enlarged surface, nodular appearing in both outer and cut surface, السايت بري يوريثرال، والكونسستنسي فيرم، بعضها بيكون سوليد وبعضها بيكون سبونجي. اخر حاجه ده بيأثر على السنترال والترانزيشنال زونز. لازم تكتب كل كلمه، ما ينفعش تختصر، لازم تكتب كل كلمه بالنص. تمام. نشوف بقى اللي كنت بتاخدوه في تاني سيكشن. تاني سيكشن عندنا كلاودي سويلنج. يعني ايه كلاودي سويلنج؟ تعرف ان ده من الريفرسبل سيل انجري. نتيجه ليه؟ انا كنت قلت لك الكلام ده وما بتقالش في المحاضره، بس انا كنت قلت لك عشان تبقى فاهم الدنيا فيها ايه يعني. نتيجه ل اسكيميا او هايبوكسيا، ده بيؤدي لان الاي تي بي سينسز بيكون قليل. فلما ده يكون قليل الصوديوم بوتاسيوم بامب ما بتشتغلش كويس، فده يدخل صوديوم يدخل صوديوم يدخل صوديوم. هل الصوديوم هيدخل لوحده؟ لا، الصوديوم هيدخل وهيكون معاه ووتر. ده هيؤدي لان الخلايا تنتفخ ويحصل لها كلاودي سويلنج او هيدروبيك تشينج. طيب المفروض ان ده شكل الخلايا العاديه او الكدني الكات سيكشن بتاع الكدني. طيب نتيجه لتراكم الميه هنا، نتيجه لتراكم الميه هتزق كل ده، فهتلاقي ان السيرفيس بتاعها بيكون راوند، وكذلك الكبسول بيكون تنس. لما تيجي تشده كده ما يعرفش يتشد معاك. تعالى بقى نوصف الكلام ده. السايز اكيد اللارجت، انا قلت لك ان في اكيوميليشن ووتر. طب الكات سيرفيس، هتلاقي ان الكات سيرفيس هنا المفروض ان هو بيكون ستريت، اما ده هيكون بلج، ده هيكون بلج. طيب البوردر بيكون راوند. الكبسول لما تيجي تشد الكبسول هتلاقيه تنسى معاك مش بيتشد. الكونسيستنسي، طيب هو المفروض انها تكون فيرم، بس نتيجه لتراكم السوائل او الليكويدز ده بيخليها سوفت. فانت تكتب سوفت تو فيرم احسن حاجه. اللهم صل على الحبيب. فاضل كده حاجتين اتنين بس ونكون خلصنا. بعد كده الفاتي تشينج. احنا كنا اتكلمنا عن الفاتي تشينج في الهارت، نتكلم عن الفاتي تشينج في الليفر واللي هو الاستياتوز. تمام. اللهم صل على الحبيب. انا قلت لك ان نتيجه لتراكم اي حاجه تحتها او اي حاجه في الليفر هيخليه اللارج. كمان طالما هي فات يبقى هتبان لها يلوش، يبقى هتبان لونها يلوش. طيب بعد ما بان لونها يلوش، هو لما اتراكمت هنا ايه اللي هيحصل؟ هتلاقي ان الحاجات اللي كانت رف هنا او ان البوردرز اللي ما كانتش راوندد هتبقى مور راوندد بالشكل ده. طيب تعال نوصف اللي احنا شفناه. اول حاجه السايز بيكون اللارج. طيب لو جيت تحط ايدك على الدهون هتلاقي ان الدهون دي سموث، السيرفيس بتاعها بيكون سموث، او المفروض ان السيرفس ده انت بتبص له بعينك مش بتمسكه يعني. البوردرز قلت لك ان فيه فات اتراكم هنا، فات اتراكم هنا، فده هيخليه يبقى راوندد. الكالر طالما فات يبقى ايه؟ يبقى يلوش. الكونسيستنسي لو جيت تضغط عليه هتلاقيه سوفت. الكبسول لو جيت تشد الكبسول مش هيتشد معاك فهيبقى تنس. تمام. فاضل اخر صوره معانا وهي تروماتيك فات نيكروز. ده ان شاء الله تاخده في المحاضره الرابعه. نتيجة بعد ممكن يحصل صدمة في البريست أو واحدة ست تتعرض لخبطة في البريست، فده يؤدي لنيكروزز وهيموريدج. انت قدامك 3 انواع: لون اصفر، لون ابيض هو اللي باين هنا او ده، ولون دارك شويه. فانت هتوصف 3 الوان. اليلو ده اللون بتاع الفات الطبيعي اللي في الجسم. طيب المالتيبل انديوريتد وايت، انديوريتد يعني حاجه ناشفه شويه، ده بيكون بسبب النيكروزز. طيب الدارك ريجنش دي ان شاء الله ظبطها في المذكره. الدارك جرينش ده بيكون بسبب الهيموريدج، لان هي حصل لها فات او حصل لها تروما، فدي هتؤدي لهيموريدج. تمام كده نكون خلصنا محتوى اول سيكشنين، وبالتوفيق ان شاء الله.